ما يدعي سرورنا أن نشوف عدة جنسيات يجيوا ياخذوه من الصيدليات في اسطنبول. شفنا ناس من روسيا، من فرنسا، من ألمانيا، من الولايات المتحدة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الكرام، أهلا وسهلا بكم في حلقة خاصة مع الدكتور توفيق الزعيب صاحب براءة اختراع RH-B المكمل الغذائي الخاص بمرضى السكري. سمعنا مؤخرا عن RH-B الذي انتشر قبل سنوات في الجزائر، وأخيرا انتشر في تركيا تحت المسمى الجديد بروتكت TRH-B. ما هو ال TRH-B وكيف تنصح الناس بتناوله وما هو الهدف منه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، سلام على الإخوة المشاهدين عامة، وسلام خاص لمرضى السكري اللي مهتمين لموضوع RH-B. ما هو RH-B وما هو TRH-B بروتكت التركي؟ TRH-B عبارة عن مكمل غذائي من مكونات طبيعية. احنا يعني اخترعناه وانتجناه في تركيا خصيصا لمرضى السكري. هذا يعتبر كمكمل غذائي من نوع خاص، يعني في جميع أنحاء العالم ما تصيبش المزايا والخصائص اللي عند TRH-B نظرا لفعاليته، يعني بارابور مرضى السكري، اللي يستعمل أساسا كغطاء واقي لمريض السكري من التعقيدات، يعني لي كومبليكاسيون لمرض السكري خاصة، يعني التعقيدات من الخفيفة حتى التعقيدات المعقدة مثل لودام دولاريتيد، يعني مرض العين، مرض الكلى، يعني بطل الساق، يعني الضعف في البنية كاملة، يعني الوهن. كل هذه التعقيدات اللي تابعة لمرض السكري تزول مع أخذ RH-B يعني مع الزمن. يعني شاهدنا دكتور ال TRH-B بدأ في الانتشار عالميا، يعني العديد من الجنسيات الأوروبية والعربية بدأت في تناول موضوع TRH-B، سواء عبر مواقع التواصل الاجتماعي أو حتى في الصيدليات، وكذلك من خلال التواصل مع الشركة المسؤولة عن التوزيع. هل هناك صعوبة في انتشار المكمل الغذائي في طريقة انتشاره يعني عالميا؟ مشكور على هذا السؤال، سؤال مهم جدا. احنا ما تلقينا حتى صعوبة لأنه مبدئيا هو مصنوع بمزايا عالمية ومع مخابر اللي متحصلة على يعني شهادات عليا عالمية، شهادات الإيزو، GMP، يعني كل ما يتطلب الأمر لصناعة المكملات ذات عالية الجودة، يعني ذات جودة عالمية. ولهذا ما تلقينا حتى مشكل، يعني يقدر يمشي في جميع أنحاء العالم، ما عندناش مشكل من هذا الناحية. وهذا ما يدعي سرورنا أن نشوف عدة جنسيات يعني يجيوا ياخذوه من اسطنبول، من صيدليات في اسطنبول. شفنا ناس من روسيا، من فرنسا، من ألمانيا، حتى من الولايات المتحدة. وهذا هو المبتغى تاعنا، جميع مرضى أنحاء العالم يوصلهم إن شاء الله TRH-B. دكتور، دعنا نتحدث من زاوية أخرى. هل هناك استجابة من المرضى بصفة عامة حول بروتكت TRH-B؟ هل تواصلتم معهم أو هل تواصلتم أنتم معهم؟ هل يوجد تحسن وتفاعل لدى المرضى بعد تناولهم TRH-B بروتكت TRH-B؟ نعم، ما ننساوش بأن TRH-B هو سليل RH-B الأصيل في الجزائر، والتفاعل راه كان يعني سابقا معروف، يعني عند آلاف وآلاف المرضى اللي استجابوا مع هذا المكمل. وبالعكس احنا زدنا طورناه ودرنا له إضافات، والTRH-B عنده نفس المفعول، باه ما نقولوش أكثر مفعول وفاعلية من سابقه RH-B المصنوع في الجزائر، لأنه بكل بساطة هذا يمشي للميتابوليزم جنرال،
يعني ماهوش موليكول مثل الدواء عنده فاعلية ما عندوش، لا، هذا فيه عدة مكونات تمشي تتفاعل مع الجسم كله، يعني طبيعية يأخذ منها الجسم واش يريد. دكتور توفيق، سمعنا مؤخرا بأن هناك العديد من العلب المزورة التي انتشرت في الأسواق، كيف يتأكد المريض من صحة العلبة عند شرائها؟ بالطبع احنا عانينا من مسألة هذه التقليد، يعني عانينا كثيرا خاصة هنا في اسطنبول. لذا ارتأينا أن نلجأ لطريقة يعني سهلة وناجحة جدا في حماية المريض قبل المنتوج وحماية المنتوج. نعم، احنا جعلنا له كود، كل علبة عندها كود خاص بها اللي هو مسجل هنا. الكود لمراقبة هذا الكود ومدى صحة هذا الكود لازم يدخل على الويب سايت. الويب سايت تاعنا مسجل عندكم يعني الموقع موجود على العلبة وعند الشراء يجب إدخال هذا الكود على الموقع إلى يتأكد المريض يعني من صحة العلبة. يتأكد يعني إذا أعطته الضوء الأخضر فهي لنا، غير ذلك نحن ما تعتبر علب مزورة بالطبع، مزورة يعني. وأين يباع هذا المكمل؟ يعني في الصيدليات فقط، الصيدليات هنا في تركيا، والموزع الوحيد هو شركة بيان. هي موجودة أيضا في تركيا؟ تركيا نعم، فقط يعني. وكل المعلومات راح يجدوها في الويب سايت، كل المعلومات يعني خاص بنا، الويب سايت خاص بنا. يعني الموقع المتواجد على العلبة يحتوي على جميع المعلومات الخاصة بالشركة وخاصة بكل شيء يعني. واللي معلومتك أنه أنا شخصي، أنا الدكتور زعيب التوفيق، عندي غير بروتكت TRHB، التسمية الأخرى كلها يعني هل انتهت التسمية القديمة RHB انتهت الآن الاستحداث هو TRHB فقط؟ انتهت نعم، وإضافة إلى واحد المنتوج مسمينه يعني عافيات شفاء. هذا كان مشروع قديم الذي أحبط وما عندي حتى يعني علاقة نعم، سمعنا أن هناك العديد من المسميات للمكملات، العديد من المكملات الغذائية في السوق. العديد من التجار يتحدث بأن جميع المكملات الغذائية أو المسميات هي منسبة لحضرتك، أنك أنت صاحب هذه الاختراعات، فهل هذا حقا يعني؟ هذا يعتبر نصب واحتيال على المريض. أنا نطلب منه الحذر ثم الحذر ثم الحذر، هذا فيما يخص اسمي الخاص. أنا عندي بروتكت TRHB موجود في الصيدليات فقط في اسطنبول وفي أنحاء العالم، يعني عندنا عقود مع دول أخرى إلا في الصيدليات مع هذا الكود والويب سايت. ما هي رسالة أخيرة أو نصيحة التي توجهها لجميع المشاهدين، سواء من المرضى أو من غير مرضى، أو سواء حتى من الشركات التي تحاول تزوير هذا المنتج؟ النصيحة اللي نقدر نمدها للمريض، لو هذا المصنعين المزيفين، أولا تركيا بلد قانون، وأكثر من ذلك هذا موضوع يهم صحة المريض، ما هو يعني التلاعب بأمر هين. صحة المريض في جميع أنحاء العالم، المريض عنده قانون يحميه وعنده رب يحميه، يعني احنا ننضم إلى صف القانون هنا في تركيا وخارج تركيا. شكرا لك الدكتور توفيق الزعيبط، صاحب براءة اختراع بروتكت TRHB، على كل هذه المعلومات القيمة والمفيدة والنصائح التي وجهتها للمرضى والجمهور بصفة عامة. وسوف نتقابل بعون الله تعالى في لقاءات أخرى نتناول من خلالها أسئلة الجمهور والمتابعين وكيف تفاعل معهم بروتكت TRHB. شكرا لك وشكرا لزيارتك لإسطنبول لتوضيح كل هذه المعلومات القيمة، ونلتقي في وقت آخر بإذن الله تعالى. بارك الله فيك، مشكورين إن شاء الله، سلام وبالشفاء إن شاء الله لجميع مرضى العالم. بارك الله فيك، إلى لقاء آخر إن شاء الله، تشرفنا، بارك الله فيك.